Salam alaikum. Voilà, خوكم نسيم Algérien, ساكن في باريس. Donc voilà, j'ai connu le phénomène des aides youtubeurs. Je l'ai vu un petit peu partout. Donc j'ai trouvé que c'était très intéressant. Bien sûr, كاين اللي يهضر مليح كاين اللي يهضر بزاف دوكا كل واحد وكيفاه. Maintenant ce qu'il y a c'est qu'انا حاب نهضر على واحد السوجي. C'est mon premier sujet. Donc moi j'aime bien parler un petit peu de tout. Bien sûr, ça veut pas dire que l'insan il dit n'importe quoi. Mais ce qu'il y a, c'est que bon, pour aller dans le vif du sujet, parce qu'à la base, sur YouTube, ma cache bzaf le temps, on a à peine 10 minutes. Donc, à le match Algérie-Serbie. Le match Algérie-Serbie sur une chose, pas sur le match. Je vais parler de Sadan, Mansouri, la tactique, tout ça et tout. Ça peut-être sur une autre vidéo. Mais le match, je vais parler de les tribunes. Je fais beaucoup de forums, dans beaucoup de forums, où j'ai vu des discussions, de longues discussions, le phénomène qui راحوا les familles, qui راحوا les femmes. Pour dire la vérité, c'est les femmes. Malgré que le terme famille تاني, داخل, parce que باش نفهموا bien. Donc, في هذاك الفورум, il y avait trois formes. تاع الناس اللي هضروا. Les premiers, c'était هذوك نحطهم tout de suite de côté, c'est pas la peine, تاع تطيح, تاع السبان, حطوهم de côté, c'est pas la peine. هذوك الناس جاو لهنايا باش هذوك on n'en parle même pas, c'est pas la peine. بعد les deux qui restent, c'est les canaux pour les familles يروحوا للستاد ou les canaux contre. Chacun a présenté ses arguments. حنا ندوك نشوفوا. Bon, les canaux pour les canaux contre استغفر الله نبداو بلي كانوا كونتر واش يقول لك فوالا يقول لك le stade de manière générale ce n'est pas véritablement fait pour les familles parce que le football c'est un sport passionnel وين يخلي الانسان يدخل دون دي كيما يقول لك ساعات كي تكون ليكيب تاعو خاسره ولا يدخل دون دي يولي شغل يزعف تشوا وبعد يقدر يولي يسب يقدر يولي تسمى الانسان كي يكون dans un stade de football il devient très émotif عرفت كيفاه pour un rien يقدر يزعف pour un rien capable يضرب pour un rien capable يسب ويقول لك تاني شغل واسمو الامر الثاني يقول لك باللي يا د لا فيولونس تاني تما معلول نهضروا على لو فات كو الناس يسبوا نهضروا تاني على لا فيولونس باسكو ابري يا اون فيولونس فيزيك تاني دونك انا سكي سباس سي كو سي فري انا جو بو كومبروندر هاد الارغيومون هذا باسكو والا باسكو حنا تاني رحنا انايا على باز نحب الحراش ونحب تاني جياسكا مي نحب سورتو الحراش bon, parce que je suis kabyle, mais نحب surtout الحب parce que كبرت في لافيجري tout ça et tout. Donc ce qui se passe c'est que c'est vrai الانسان ما يكذبش. حنا en tant qu'homme, en tant qu'homme. انايا جامي رحت للستاد مع بابا. وجامي رحت للستاد عندي خويا صغير عليا بست سنين. اي بي جون كو موا ما بون يسب قدامي ما والو وجامي رحت للستاد مع خويا. دونك الوغ ايماجينو واحد يروح مع يماه ولا مع اختو ولا مع مرتو. Parce que stade, le sport c'est quoi? Le sport c'est quelque chose, le football je veux dire, le football c'est un sport, c'est le sport numéro un في الجزائر. Donc, الناس كيف يشوفوا surtout comme un défouloir. Donc ce qui se passe c'est que كي تروح dans un stade, attends-toi اللي تسمع فيه السبان. وباش نزيد نقول كي كنت في الجزائر بكري كي كنا نشوفوا ماتش انا والشيخ تاع بريمير ديفيزيون في الجزائر ساعة انت تشوف الماتش وتبدا تسمع تطيح وبو 10 سكوند يكوبيوه كان لاجيري مي تسمع هذا في الدار خلينا في الصطاد اما لا واش ولينا نديرو مع الشيخ ولينا نشعلوا لا راديو دير لاشين 3 تسمع الاخر وراك كوميم طون تشوف الماتش راح تكوبي الصون في لا تيلي دونك سكي سباس سي كو سي فري الانسان الصطاد يروح له وعلى بالو بلي راح يسمع فيه السبان وعلى بالو راح يسمع فيه تطيح باسكو امبوسيبل تقول الناس ما راحش يسبوا امبوسيبل تقول الناس ديجا في الماتش تاع الجيري سلبي كي ماركونا لا سلبي بريمي بيت الناس كانوا يصفقوا دوزيام بيت ديجا بدات تقراص تروازيام بيت ما نهضروش تخلطت
دونك سكي سباس سي كو ايماجيني انت قاعد مع العجوز يماك وعندك ناس من اللور في لاطريبين يطيحوا. كي تكون تمشي في الطريق تكون مع يماك واحد يطيح، تدور ليه تقول له يا خويا اسكت رانا مخلطين ما باش يفهم روحو تولي حاجه واحده اخرى. بصح في تريبين تحت الدار مع تريبين كومبلي راك حايب تموت، يماك تقول لك ما تتضاربش، يماك تخاف عليك. دونك وعلاه الانسان يلحق روحو لهذا الشيء، وعلاه الانسان يلحق روحو لهذا الشيء، يدي يماه يدي ختو ويطيح القدر ويولي السبان ويخزروا له في ختو ويخزروا له في يماه وتولي افير كبيره وكاباب يصرا فيها. نو، لو ستاد في الجزائر يا الجماعه ماشي لهذا الشيء، ماشي لهذا الشيء، ماشي الخلاط، ماشي باش تروحون فامي، ماشي بالاخر. روح ان فامي دون ان ريستورون، روح كل شوا، روح ان فامي شوف ان سبيكتاكل، روح ان فامي روح ان فامي روح الجامع. هاد كيفاه بصح تروحش ان فامي للستاد. نو، الانسان شغل لازم يكون شويه اخر. ما لازمش الانسان. دونك سكي سباس سي كو هذا سي ان ارغيومون كي تري بلوزيبل بور موا. ما نكذبش عليكم، انا ما نحملش نكون مع اختي واحد يجي يطيح. دوكا ولا كاين عباد يحملوا هذه حاجه اخرى، هذا كل واحد يعوم بحرو. هذه حاجه الدوزيام، لا فيولونس. شحال مخطره رحنا شفنا ماتش وخلاص بدبزه، شحال مخطره. شحال مره نهدموا لوديا رحت قعدت مع النهد وصات دبزه كحله، مع الحراش ما نهدرش، مع السي ار بي ما نهدرش، اشاك فوا جياسكا طول طون. تسمى كي يكون ماتش سخون وماتش ديربي وماتش الاخر تصرا فيها الدبزه توجور. دونك ايماجيني ديجا هادي لا فيولونس هادي تلقاها كاين رجال تخوفهم، كاين رجال تلقاه متر و90 تخوفوا كي يشوف هكا الشعب صادم والدبزه ولا بوليس موراه والاخر هادي تخوف. ايماجيني مع راك مع اختك. انا ما نكذبش عليكم، انا ماشي تاع دوك لعبه تاع دبزه في الصطاد ولا. انا كي بداو يضربوا نجبد، فهمت كيف نجبد سلام عليكم واحد يعوم بحرو. بصح نقولوا راك مع اختك، يصدموا لك خمسه يخطفوا لك اختك، واش راح دير؟ انا ما نكذبش عليكم، انا سكو جو كومبرون بار لا سي كو انا بور موا السيد هذاك هو اللي لحق اختو لهذا الشيء. هذه هي سي با تسمى شغل الانسان ما لازم كيف تروح تقابل باباك وراهي اختك ديتها للسطاد وخطفوها لي. خلينا راه وحدك ولا مع صحابك، كل واحد قادر على شقاه. اللي مهبول راح يتمهبل، اللي عاقل يجبد روحو، كيفاه ما يدخلش في المشاكل والسلام عليكم. بصح تدي اختك ديجا اللي فيه مساكن غير تصرع عفسه دون ان ايطا دو بور دون ان ايطا دو شوك، تحبس لك تبدا تبكي تبدا تعيط، يدوها لك السلام عليكم روح انت وحكمها من بعد. هذا ولا ما داوها لكش كاباب يدقوها، كاباب يسرقوا لها عفايس، كاباب دونك سكي سباس سي كو لو ستاد سي كالكو شوز اللي اكطوالمون في الجزائر. انا جو بونس بعد كاباب راني غلط، كيف ما رانيش لهنايا باش انا جدون مون افي، مي ما رانيش لهنايا بور لامبوزي، جو لو دون هذا ما يعني. انا بور موا ما نكذبش عليكم، انا بور موا il est pas fait pour les familles باسكو حنا اون دي برانسيب، ولان دي برانسيب سي ما يطيحش القدر بيناتنا. دونك في ستاد روح يطيح القدر، والكذاب يقول لك لا الكذاب ولا اللي قلبه بارد. الكذاب يقول لك لا ما يطيحش القدر، واللي قلبه بارد اللي نورمال يطيحوا له قدام اختو ولا قدام يماه، هذيك صراخ اخرى هذه. دونك سكي سباس الانسان لازم يحط في بالو باللي سي تري امبورطون دو بروندر اون كونسيديراسيون هاد الشيء. ماشي باسكو ليكيب ناسيونال تكاليفيات المونديال وداروا كلكو بيب شابين ا لوكسيدونتال في لا تيلي اللي تكخوا باللي الدعوه نو، مازال هاد الدعوه كيما راهي. و سي ان سبور دون نيمبورت كال بي او موند، سي ان سبور لو فوتبول كي جينير دو لا فيولونس. دوكا بون هادي لا بروميير بارتي دوك تخلص. راني هضرت على اللي كانوا كونتر اي جو لي كومبرون توتالمون، دوك نهضر على اللي كانوا بور، ودوك نشوف ابوبري لي زارغيومون تاعهم باسكو سي دي زارغيومون انا اللي ما خرجوش عليا. و جو في ايسيي ديكسبليكي سا باسكو انايا جي كونيكسيون لهنا في لوكسيدون، تما الناس راهم يقولوا عليها سيفيليزاسيون جو با كوا، وعندي اون كونيكسيون في الاخر في الجزائر، تما راني اونتر لي دو ونقدر نهضر اوبجيكتيفمون. دونك فوالا دونك جماعه دونك هاي خلاص لا بريمير. السلام عليكم، دوك نتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام.